Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que vous allez bien ainsi que vos familles, vos proches et vos amis. إذن أتمنى أن تكونوا بخير أنتم وكل من تعزون. إذن مرحبا بكم في قناة الواح سيغما. Soyez la bienvenue dans notre chaîne الواح سيغما. Je suis très ravi de partager avec vous mes connaissances en mathématiques. إذن أنا جد فرح ومسرور لأتقاسم معكم معارفي في مادة الرياضيات. إذن بدأنا في هذا الكتاب الذي هو Panorama en mathématiques deuxième année collégiale. إذن وصلنا إلى الصفحة. Dans la page 95, on a l'exercice 9 qui dit BAC au bac est un triangle tel que AB est égal à 7 cm, CA fait 7 cm, BC est égal à 5 cm. Y et Z sont les milieux respectifs de AB et AC. Calculer la longueur de Z et Y. إذا هنا عطونا واحد المثلث بغينا نرسموه تكون فيه A B الضلع ديالو 7 سنتيمتر، سي A فيها 6 و بي سي تيكالا 5 سنتيمتر. أول حاجة غادي ترسموا هاد القطعة A B، ثم بعد ذلك بتاخدوا البركار ديالكم وتديروا بالمسطرة 6 سنتيمتر يعني إلا سميتو، ثم تدير واحد جوج الأقواس تيتلاقاو، واحد تاع 5 سنتيمتر وواحد تاع 6 سنتيمتر، وديك الساعة ترسموا. إذا أول حاجة غادي نديروها نكتبوا بي A C. BAC est un triangle tel que AB est égal à 16 cm. أول حاجة بغينا نرسمو هاد القطعة B ولا AB فيها 7 سنتيمتر. أول حاجة بديرها بالمسطرة. إذا أنت تاخد المسطرة ديالك بحال هكا وتترسم قطعة فيها 7 سنتيمتر كي تيبان لكم هنا، ثم بعد ذلك أنت تاخد البركار ديالك دير الشوكة هنا يعني في النقطة A وتدير واحد لاخر فيه 6 سنتيمتر ها هو، ثم تتمشي لبي كذلك وتتعاود دير واحد لاخر فيه 5 سنتيمتر. إذا البلاصة فين تيتلاقاو هذيك هي النقطة سي وتتوصلوهم بالمسطرة وتنرسمو حتى نحصلو على المثلث اللي هو أ بي سي. ثم قالك إيكغيك إكزاد سون لي ميليو ديال هاد لي كوتي. إذا مادام هما لي ميليو بغيت ترسمهم تستعمل إما المسطرة ولا تستعمل البركار ديالك، من الأحسن تستعمل المسطرة لأن ساهل ماشي بالضرورة. إذا هنا فيها 7 سنتيمتر بدير 3 سنتيمتر ونص كي تيبان لكم، الجهة الأخرى بدير فيها 3 وبتوصلوهم. إذا بيعطيكم واحد الخط سميتو واحد الخط متوازي مع هذا، ولكن حنا قالك بين قالك علاش هما متوازيين، لأنه هذا لو ميليو تنعرفوا في الخاصية ديال طاليس قلنا بأنه الخط ولا لا دغوات كي باس باغ لي ميليو ولا جوانيون لي ميليو دي دو كوتي اي باراليل او سوبور دو تخوازيام، يعني أنه هذا الخط ولا هذا المستقيم الذي يمر من وسط القطعتين، هذه القطعة وهذه القطعة تيكون موازي لو سوبور يعني هذا الحامل ديال هذه القطعة الأخرى. إذا بغينا نطبقو طاليس باش نلقاو زد إيكغيك. إذا بكتب نتا دابخي لو تيوغيم دو طاليس أون زد إيكغيك، المسافة من زد على زد لإيكغيك على هذه المسافة المساوية ليها اللي هي بي سي تساوي ان دومي. راه عرفتو هذه القطعة سميتو هذه الخاصية، دونك زد إيكغيك تيكالا بي سي سور دو. إذا زد إيكغيك من خلال هذه تنحصلو على زد إيكغيك تساوي بي سي مضروبة في 1 على 2، إذا بي سي على 2 وعطاونا بي سي تساوي 5 سنتيمتر، دونك زد إيكغيك est égal à 5 sur 2 est égal à 2,5 et Z Y est égal à 2,5 cm. On passe maintenant à l'exercice 10. غادي نشوفوا التمرين 10. إذا l'exercice دي ABCD est un carré، عطاونا هذا مربع دو كوتي 5 سنتيمتر، إذا بيكون الأضلاع كلها فيها 5 سنتيمتر. M est le milieu de AB et N le milieu de DA. إذا كل واحد عنده سميتو المنصف ديالو. إذا faire la figure ولا faire une figure بتكتب نتا هكا l'exercice 10. جو في ان فيغور. اول حاجه بغيت نرسم واحد المربع بالمسطره ديالك هنا 5 سنتيمتر من ا لبي 5 سنتيمتر، كذلك من هنا. اذا كل ضلع فيها 5 سنتيمتر بحال هكا، هنا 5 هنا 5 وهكذا. اذا بغيت كل واحد فيها 5 سنتيمتر وبغيت تربط بيناتهم، ثم بعد ذلك بغيت تمشي لهنا قالك ام اي لو ميليو دو ا بي. ها هو بغيت نرسم هذه النقطه ام هي لو ميليو يعني في الوسط بيدير هنا 2,5 ثم كذلك ان 2,5 وبغيت تربط بيناتهم. ثم السؤال الثاني تيقول لك مونطري كو لي دغوات ام ان بي دي سون باراليل. هذا الشيء راه ساهل لانكم قريتوه في الدرس ديالكم. اذا باش نبينوه ها شوفوا غادي نعتبروا المثلث ا بي دي باش تنبينوا دائما جوج. وقت ما سولوكم على بين لينا بين خطين يعني او دو دغوات سون باراليل يعني جوج المستقيمات متوازيين، تتشوف هذا واش يمر من نقطة من الوسط وهذا من الوسط. مادام عطاهم لينا تيمروا من الوسط بتعبر نتايا بالتعبير ديالك، ما غادي تحسب ما غادير والو، بتكتب نتا مونطرون كو ام ان بي دي سون باراليل
قال لك كونسيدرون لي نعتبر المثلث ا بي دي كي قلت لكم ا بي دي، تنعتبر هذا المثلث ا بي دي وتنطبقوا عليه خاصيه طاليس بانه هذه ام وهذه ام، وهذيك الخاصيه ديال اللي قريتو البروبريتي 1. كونسيدرون لو تريونغل ا بي دي، ام اي لو ميليو دو ا بي، ان اي لو ميليو دو ا دي، يعني هذا وسط هذه القطعه وهذا وسط هذه القطعه. دونك دابخي لا بروبريتي 1 حسب الخاصيه الاولى، la droite passant par les milieux des deux côtés est parallèle au support du troisième côté. إذا المستقيم المار من وسط القطعتين فهو موازي لحامل القطعة الثالثة. إذا MN est parallèle à BD. شو السؤال الثالث؟ قال لك déduire que MN est perpendiculaire à AC. نستنتج بأن MN فهي متعامدة مع AC. إذا غادي نشوفوا كيفاش غادي نديرو ليها. اذا بغيت شنو هي اسي، ها هي الضغوط اسي. هذا تيسمى القطر ديال سميتو ديال المربع، والقطر ديالو تيكون، شوفوا شي لون اخر نرسموه به، لون اسود. اذا ها هو نديرو الازرق. اذا هو هذا هو تيتسمى لا دياغونال ديال لو كاري. اذا القطر ديالو، الاقطار ديال هذا اللي رسمناه بالازرق هذا دائما تيكون متعامد مع هذا اللي في الوسط. هذا لا في لو زونج ولا سميتو ولا في لو كاري. اذا هاد الجوج متعامدين. اذا اش بغينا نكتبوا حنا في الاستنتاج ديالنا ا بي سي دي ايت ان كاري. اذا هذا مربع لي دياغونال دان كاري سون بيربونديكولار. اذا الاقطار ديالو فهما متعامدين. اذا عندنا ا سي اي بيربونديكولار ا بي دي. هذيك اللي رسمت لكم بالازرق ا سي متعامده مع بي دي. اي بويسكو ام ان اي باراليل ا بي دي، وفي السؤال الثاني بينا بان ام ان راه باراليل يعني متوازيه لبي دي، الى باراليل ا دي. الوغ دابخي لا بروبريتي اللي كيدي عندنا واحد الخاصيه قريتوها في السابعه بانه تتقول لك بانه دابخي لا بروبريتي كيدي اون دروات بيربونديكولار ا اون دروات بيربونديكولار ا توت دروات باراليل ا سيت دروات. اذا تتقول لك حسب الخاصيه تتقول بانه اي مستقيم متعامد مع مستقيم فهو متعامد مع كل المستقيمات الموازيه له. لا بروبريتي كيدي اون دروات بيربونديكولار ا اون دروات بيربونديكولار ا توت دروات باراليل ا سيت دروات. نتمنى تكونوا فهمتوا بانه شوف غنوريكم الصوره دروك. اذا هذا الخط الازرق متعامد مع هذا. اذا جميع المستقيمات المتوازيين مع هذا الخط الاخضر فهما متعامدين مع الخط الازرق. مثلا هو الخط الاحمر متوازي مع هذا، وهذا بيربونديكولار ا droite bleue et perpendiculaire à la droite verte. Donc elle est perpendiculaire à toute droite parallèle à la droite verte. وهكذا نكون أجبنا عن التمرين العاشر. أتمنى تكونوا قد استفدتم. إذا أعجبكم الفيديو انشروه مع زملائكم، ونلتقي في فيديو قادم إن شاء الله تعالى، والسلام عليكم.